السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم حبيباتي وخواتاتي وغالياتي؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا بألف صحة وعافية. اليوم درت القوارط وهو طبق تقليدي مستغانمي، وهنايا بديتكم من الصباح. اليوم بديت بتحليه، جاب لي زوج تاعي حاجة حلوة كما راكم تشوفوا، جاب لي des tranches pâtisserie و بديت بيهم من نهاري. ومن بعدك رحت لل ménage كما راكم تشوفوا. بيناتنا هذاك les tranches اللي شفتوهم جابهم لي زوج تاعي، جابوا لي للوحدة 18,000، لكن للاسف ما همش بنان كاع. يعني les tranches تاع مداري اللي تاكليهم بالسعر تاع 5000 للحبه افضل منهم بكثير. بصح هادو ما همش، ما عجبونيش، ماشي مشمخين، ما كان حاله، يعني مستخدمين فيهم ادوات رخيصة، مستخدمين فيهم انواع تاع منتوجات عادية، ماشي حاجة مستخدمين حاجة غالية باش يغلوا ال prix. mais انا ما عجبتنيش و même الزوج تاعي ما عجباتوش. المهم بديت هنايا بالتسياق كما راكم تشوفوا، بديت بالباليه، حكيت le sol très bien، ومن بعد جبت الجفافه، bien sûr نشحت بال frottoir، ومن بعد راني نشف بالجفافه كيما راكم تشوفوا. لازم ندير هذا الاخر تقريبا يوميا، وانايا كيما هكا نسيق ونخمل ودائما نقيس الماء. راكم عارفين حالة اللي عندها الدراري واللي عندها الغراوين، هاي يدفقوا هادي منا، يقيسوا هادي منا، ياكلوا ويدفقوا. malgré ما نبغيش ياكلوا في بلاصة واحدة اخرى من غير الكوزينة، نبغيه ياكل في بلاصته في كرسي في الكوزينة في الطابله، وما يبقاش يرافد الماكلة وينوض ويتحول ويجي لهنا ويجي لهنا. mais des fois يغلبني الله غالب، يقول لك لا ماما خليني نشرب، يبغي يكون هكا يتفرج ولا يقول لي خليني نتفرج وناكل في نفس الوقت. هو اصلا ما يفهمش، انا نقول له روح كل هنا في الكوزينة، mais مع من راني نهدر؟ un enfant qui a 1 an et 11 mois، presque 2 ans، bien sûr ما غاديش يفهمني شراني نقول له. حاجة يفهمها وحاجه لا، ويكون عنيد فيها. الاطفال في هذا l'âge يكونوا العناد عندهم حاجة ماشي طبيعية، يكونوا عنيدين بزاف. اي حاجة تقولي لهم يقول لك لا، اي حاجة يقول لك لا. c'est pour ça لازم انتيا يا مدام تعرفي كيفاش تتعاملي معاهم، ولازم اي حاجة تبغي يديروها، des fois يلصقوا لك على حاجة، مثلا يقول لك حطي هذه الحاجة، وانتيا كي عرفتها باللي ماهيش مليحة ليه وتضر صحته وتضر التربية تاعك ليه، فهمتي؟ تما وبغيتي تيفيتيها وهو حصل لك فيها، اش ديري؟ روحي كي يكون لاصق في هذيك الكلمة لهيه بحاجة واحدة اخرى، essayez تلهيه بحاجة واحدة اخرى. ها روح نلعبوا هذه اللعبة تكون باليد، ها روح نشوفوا برا في الحوش، روح نشوفوا برا الواطا، روح نشوفوا منا، لهيه بحاجة يبغيها واحدة اخرى باش ينسى هذيك الحاجة اللي راه كيما حنا نقولوا راه حاصل فيها. المهم كيما راكم تشوفوا هنايا، ان شاء الله ربي يعيننا على التربية تاعهم ويقوينا، هذا مكان. المهم كيما راكم تشوفوا هنايا، كنت درت القوارط تاوعي، درت البيض ربيته، درت فروماج ربيته، وطيبتها ب la sauce rouge، هما يجوا ب la sauce blanche، mais انا هاد المرة سييت تاع ام عبد النور، mais بيناتنا تاع la sauce بيضاء خير. وفي العشية طيبت هذا suisse roulé وجاني تاني شباب يا البنات، بالخف درته خف خفافي، ما صورت لكمش للاسف. المرة الجاية ان شاء الله، ولا عجبتكم ولا عجبكم ان شاء الله الخطرة الجاية ونصوره لكم. احنا بعد ما كملت كلش بغيت فترة. راحة نريح فيها. يعني لازم الانسان يبدل ولازم يغير الروتين تاعو، لانه اي امراة او شخص يقعد بزاف في الدار وما يبدلش الروتين غادي يقنط، وهذه الحاجة ماهيش مليحة للصحة. المهم انايا رحت شوية للبحر ما عمتش، ديت معايا وليداتي، رحت شوية هكا الوقت باش غير نشم الهواء كيما قال لك واحد، ودرت هنايا وجيت للدار باش ندير عشايا. درت les sandwichs بالمطلوع. هنايا طيبت الدجاج بالطريقة المعتادة تاعي، راكم عارفين بلي انا ما نخرجش عليها، دائما نديرها. درت الدجاج، الصدر تاع الدجاج قطعته كيما هكا، درته comme escalope، ومن بعد لاخرته، ومن بعد درت له les épices، الملح، فلفل الكحل وكيري دجاج. هادو هما انايا les épices اللي نديرهم في الدجاج، وطيبته في طاجين ويكون حامي كيما العادة. هذه الهضرة دائما نقولها، لازم الطاجين يكون حامي مليح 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 باش الدجاج تاعك يطيب لك مشمخ. ايوا وبعد ما كملت درتها انايا طحنته في l'hachoir باش يجيني كيما les sandwichs تاع برا، كيما الشاورما تاع برا وكلش. جاني شباب صراحة، سيوه وما تندموش. درت المطلوع تاعي غير بالفرينه هذا المرة، ما درتهش بالسميد، غير الفرينة وشوية ملح وشوية خميره، نص مغرف خميره ماشي بزاف لاني درت كمية قليله، 3 حبات مطلوع صغار. وتاني درت كمية قليله وخميره، رانا في الصيف ما تحوسيش تكثري، ديري كمية قليله باش ما تحمضلكش العجينة تاعك. voilà هذه هي. هنا كنت نشرح لكم في la sauce fromagère اللي درتها انايا، دائما معتمدة هذه الطريقة، ندير كاس حليب مع boîte تاع la crème fraîche و fromage. انايا درت فرماج هذاك تاع لي جي مستطيلات، درت نص وحده لانه كمية قليله، ودرت فرماج، فلفل كحل وشوية كوري الدجاج باش تبقى بنه شابه. كما راكم تشوفوا هنايا طابوا لي المطلوعات تاوعي وجاو بزاف خفاف وبزاف شابين، طابوا لي الله الله. درت زوج شوية كبار، ماشي كبار بزاف يعني، والصغيرة تاع ولدي شهاب. المهم وحده تاعي وحده تاع الزوج والصغيرة تاع ولدي شهاب. كما راكم تشوفوا هنايا راني نحل في المطلوع تاعي بالخدمي، وغادي نحشيه، غادي ندير فيه الفرماج تاع البرجر وندير فوقه الفرماج. بعد ما ندير الفرماج غادي عفوا ندير فوقه الدجاج. بعد ما ندير الدجاج غادي ندير فوقه la sauce fromagère هذيك اللي درناها. وانتوما كيما تبغوا ديروا، كيما تبغوا تعمروها، كيما تبغوا تحشوها حشوها، اي حشوه تجي عليها. تبغوا ديروا salade، تبغوا ديروا طوماطيش، تبغوا ديروا اي حاجة. انا sauf que انا ما نبغيش السلطة وما نبغيش ندير فيها طوماطيش الا مع ساندويتش واحد اخر. المرة الجاية غادي نشارك معكم ساندويش واحد اخر وغادي يعجبكم بزاف ويكون بزاف بنين، افضل من تاع برا بألف مرة. المهم هذا المرة درت كما راكم تشوفوا ساندويش تاع الفرماج تاع البرجر والدجاج. المهم كما قلت لكم الواحد لازم يخرج عن الروتين ويخرج يشم برا شوية هوا ويعاود يولي باش ما يتضايقش وما يحسش روحه راه في قفص ومبلع على روحه. وخاصة الأمهات راكم تشوفوا التربية تعيي ولازم تبدلي باش ما تكرهيش وتخرجي زعافك في وليداتك. المهم هذا هو الفيديو تاعي، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش ديروا لي j'aime واشتراك اي حاجة، اي وصفه بغيتو تطلبوها مني مرحبا بكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في امان الله.